عليكم ومرحبا بكم في الفيديو الرابع ديال لا بلانيفيكاسيون. اليوم غادي نساليو لي زيكزامبل اللي كنا بادين في الكور. دابا وصلنا للام بي ام، ولكن قبل بغيت نقول لكم بان اللي متبعني باش ما يبقاش يتلف لي فيديو اللي كنحط، لانني انا كنحط فيديو مره في البلانيفيكاسيون مره في ليتود دو بري. كاين الا مشيتو لليوتيوب غادي تمشيو لديك البلاي ليست فيها دي فيديو ديال ليتود دو بري اللي غادي تلقاو فيهم ليتود دو بري، غادي تلقاو فيهم ميزاجور دو بري، وغادي نحط فيهم حتى البيدجي بريفيزيونيل مازال ما حطيتهمش دابايا. هادوك بلاي ليست ديالهم بوحدها في سميتو في في ليتود دو بري. والبلاي ليست الثانيه فيها لا بلانيفيكاسيون، هي اللي كنحط فيها لي فيديو ديال البلانيفيكاسيون. على بركه الله دابا نبداو هذاك ليكزامبل. الام بي ام كيف ما قلت لكم تيكون على هذا الشكل، هذا تيكونوا هاد لي كاس بحال هكايا، و تيكون فيه غير لي ديبي او بلوتو و ديبي او بلوتار. هنا ديبي او بلوتو ديبي او بلوتار ما فيهش لي فان. كيفاش كنعمرو حتى هو طريقته سهله. دابا في هذا ليكزامبل هذا انا عمرته حتىش قلت ما نبقاش نكتب لكم بزاف، وبصراحه انا كنت عمرته حتى صورت الفيديو عاودته. المهم هنا تتكون عندنا في هذا ليكزامبل كانت عندنا غير هاد الصفر وكانت عندنا 6. هذه اللي ديبي او بلوتار ديبي او بلوتو، وهذه الفان هذه ديبي او بلوتار. شنو كنديرو؟ هادو خاويين غادي نعمرهم. كنديرو 0 زائد 1 هاد لا دوغي. هنايا لاطاش قبل هنا ماشي بحال بيرت كتكون هنا لاطاش وتيكون هنا لا دوغي، اما في الام بي ام كتكون لاطاش هنايا ولا دوغي هنا فين كتكون. كنديرو 0 زائد 1 غادي تعطينا 0 زائد 1 تعطينا 1 هنا ديبي او بلوتو، و 0 زائد 2 0 ديبي او بلوتو ديال هاد لاطاش بلس لا دوغي تعطينا ديبي او بلوتو ديال لاطاش او 0 زائد 2 تعطينا 2. هنا هاد لاطاش هادي جايين ليها 2 كناخدو الكبير ملي تنكونوا غاديين بحال هكا تناخدو الحاجه الكبيره، وملي تنكونوا راجعين كناخدو الحاجه اللي صغيره، وهنا كنزيدو وهنا ملي كنكونوا راجعين كنقصوا. هنا جايين ليها 2 ديال لاطاش غادي ناخدو لاطاش اللي عطيها اكبر قيمه. عندنا 2 زائد 4 6 و1 زائد 3 4 و6 كبر من 4 دونك غناخدو 6. هنا عندنا ديبي او بلوتار ديبي او بلوتار. غادي نبقاو دابا غادي نرجعوا باش نعمروا هاد لي كاز هادو ديال لي ديبي او بلوتار وغادي نقصوا. قبل هنا كاينه هاد لاطاش فان. هاد لاطاش فان هادي حتى هي تنحطوها غير بحال البروجي فوقاش ساهله، حيت هاد لاطاش فان ملي نبغيو نحسبوا ديك ملي نبغيو نحسبوا لا مارج ليبر ولا لا مارج ليبر غادي تعاوننا هذه باش تكون عندكم واضحه، تكون واضحه كيفاش حسبنا لا مارج ليبر. حتى هي كنحطوا غير هاد لي طاش هادو 6 6 ديبي او بلوتار و ديبي او بلوتو ديبي او بلوتو ديبي او بلوتار. دونك ملي غادي نرجعوا 6 ناقص 3 تعطينا 3 و6 ناقص 4 تعطينا 2. وهنا جايين 2 ديال لاطاش غناخدو الصغيره ماشي الكبيره، وحنا راه تنقصوا ماشي كنزيدو. 2 ناقص 2 تعطينا 0 و3 ناقص 1 2. غادي ناخدو الصغير هو 0 وغادي نحطوه هنايا. صافي هاد الام بي ام بحال هكا كيتعمر وساهل حتى هو في التعمار ديالو. غير لا مارش طوطال ماشي بحال كيف ما شفنا في بيرت. لا مارش طوطال فيها الفان او بلوتار موان ديبي او بلوتو موان لا دوغي. لا هذا لا مارش طوطال حيت ما فيهش هاد الام بي ام ما فيهش لي فان، لا فيه غير لي ديبي. دونك ملي غادي نبغيو نحسبوا لا مارش طوطال بالنسبه لي طاش، هذه هي القاعده اللي غادي نخدموا بها في الام بي ام. دونك بحال كل غيزو هذه عنده لا مارج طوطال ديالو الطريقه كيفاش كنحسبوها، ولا مارج ليبر اوسي. بالنسبه لا مارج طوطال بالنسبه لاطاش بي اي ا او اي سي كنديرو ديبي او بلوتار موان ديبي او بلوتو. ساهله. مثلا لاطاش بي هنا ا وهنا او وهنا سي. لاطاش بي تنديرو ديبي او بلوتار موان ديبي او بلوتو 0 ناقص 0 0. لاطاش ا
ديبي او بلو تار موان ديبي او بلو تو. 3 ناقص 1 جوج هي هادي. لاطاش او ديبي او بلو تار موان ديبي او بلو تو. جوج ناقص جوج صفر. لاطاش سي ديبي او بلو تار موان ديبي او بلو تو عطينا صفر. 6 ناقص 6 صفر. اما بالنسبه لا مارج ليبر، قبل ما نخدموا لا مارج ليبر غادي نوريكم ديك القاعده ونوريها لكم في واحد ليكزامبل صغيور وعاد نرجعوا. لا مارج ليبر، لا مارج ليبر شنو تيقول لك؟ لا مارج ليبر كاينه هنا المينيموم، هذه كتعني المينيموم الصغير ديال ديبي او بلوتو دو تاج سويفونت، ديال لا تاج سويفونت الماجيه موان ديبي او بلوتو ديال هذيك لاطاش اللي تنقلبوا عليها موان لا دوري. بحالاش نخليو هاد ليكزامبل ونخدموها هنايا في واحد بتيت اكزامبل بسيط. دابا مثلا هنا عندنا لاطاش ا اي بي اي سي. ياك ملي كتكون عندنا واحد لاطاش خارجين، دابا هاد لاطاش هادي بغينا نحسبوا ليها لا مارج توتال ديالها راه باينه، هي ديبي او بلو تار موان ديبي او بلو تو. واحد ناقص صفر اصدق واحد، هذا هو لا مارج توتال. اما لا بغينا نحسبوا لا مارج ليبر شنو كتقول القاعده؟ نحيدوا هاد المينيموم مثلا تتقول لك ديبي او بلوتو دو تاج سويفونت. دو تاج سويفونت شكون هي لا تاج سويفونت ديال لا تاج ا؟ كاينين دو تاج، هذاك الشيء علاش كنديروا المينيموم خصنا نديروا مقارنه. غادي ناخذوا دو تاج، غادي نحسبوا كل شاك تاج بوحدها وعاد غادي ناخذوا الصغيره فيهم. هنا هاد لا تاج ا كاينه جايه من موراها لا تاج بي اي لا تاج سي. الا بغينا نحسبوها اش كنديروا دابا حنا باغيين نلقاو لا مارج ليبر ديال لا تاج ا. ها هي لا مارج ليبر دو تاج ا. كنديروا غنبداو بهاد بي غادي ناخدو ديبي او بلوتو دو تاج سويفونت. ديبي او بلوتو فين هو الديبي او بلوتو ديال لا تاج بي؟ هو 3، حيت لا تاج بي هي لا تاج كي سويف هاد لا تاج ا، يعني 3 ديبي او بلوتو موان هي هادي لا تاج سويفون موان ديبي او بلوتو ديال لا تاج اللي كنقلبوا عليها ناقص صفر. 3 ناقص صفر ناقص لا دوري، ناقص لا دوري هي 3. هادي 3 ناقص صفر ناقص 3 ديبي او بلوتو دو تاج سويفونت موان ديبي او بلوتو ديال لا تاج اللي كنقلبوا عليها موان لا دوري. 3 ناقص صفر ناقص 3 هادي لا تاج ا لا تاج بي. ولا تاج سي اللي جاي من موراها هي هادي جوج ديبي او بلوتو دو تاج سويفونت موان ديبي او بلوتو ديال لا تاج موان لا دوري. جوج ناقص صفر ناقص جوج هي هادي. هنا عطاتنا صفر صفر كناخدو الصغيره فيهم. هنايا عاطينا بحال بحال، الا عطاتك مثلا هنا صفر وواحد غادي تاخد الصغيره فيهم وغادي نخدمو بها هي صفر. هنا كيكون سهل المثال غنخدموها في الاخرى. هادي كنديروها فاش ملي تيكون عندنا شي طاش تابعينها جايين من موراها دو طاش تنديرو هاد المينيموم وكنلقاو. اما الا كانت طاش جايه موراها غير طاش وحده تنحيدو هاد المينيموم وصافي كنديرو ديبي او بلوتو دو طاش سويفونت موان ديبي او بلوتو موان لا دوري. هنا دابا حنا خدينا داك بتيت اكزامبل ودابا غادي نحسبوا لا مارج ليبر ديال ليكزامبل ديال شاك طاش اللي عندنا في هاد ليكزامبل. نشوفوا بي و ا و او و سي. دابا البي، هاد البي هي اللي بحال اللي خدمنا لها ليكزامبل ديالها. شنو عندنا جايين موراها دو طاش، جايه لا طاش ا اي لا طاش او، والقاعده كتقول لك ديبي او بلوتو دو طاش سويفون. ديبي او بلوتو دو طاش سويفونت يعني اش من طاش غادي ناخذو، وحنايا عندنا حنايا جوج طاش دونك غناخذوهم بجوج وناخذو الصغيره فيهم. ديبي او بلوتو دو طاش دابا حنا تنقلبوا على البي. ها هي نديرو مينيموم ديبي او بلوتو دو طاش سويفون واحد ناقص ديبي او بلوتو ديال لاطاش اللي كنقلبوا عليها بي تقلبوا ليها على لا مارش ليبر ديالها ناقص صفر ناقص لا دوري ناقص واحد. كنديروا هنا فاصله وتنشوفوا لاطاش اللي جايه من موراها الاخرى كاينه الاو تنديروا ديبي او بلوتو دو طاش سويفون موان ديبي او بلوتو ديال لاطاش اللي باغين لا مارش ليبر ديالها صفر ناقص لا دوري هي جوج. جوج ناقص صفر ناقص جوج. هنا صفر
عطاتنا، وهنا عطاتنا صفر، غناخدو الصغيره فيهم صفر. راني قلت لكم هنا راه عطاتنا بحال خدينا صفر. هذه هي لا مارش ليبر ديال لاطاش بي. لاطاش ا هي هذه. واش جايين موراها شي دو طاش؟ هي جايه موراها غير طاش وحده. دونك غادي نحيدو هاد المينيموم، غادي نقولو طاش دو او بلوتو دو طاش سويفونت هي هذه. لاطاش سويفونت ديالها هي سي ديبي او بلوتو 6 ناقص ديبي او بلوتو دو طاش واحد ناقص لا دوغي ناقص 3. 6 ناقص واحد ناقص 3 تعطينا جوج. هيا 6 ناقص واحد ناقص 3 تعطينا جوج. لاطاش او جايه حتى هي موراها غير طاش وحده. début au plutôt de tâche suivante c'est 6 ناقص début au plutôt ديال لا طاش اللي كنقلبوا عليها الاو جوج ناقص لا دوغي 4. 6 ناقص جوج ناقص 4 غتعطينا صفر. لاطاش سي لاطاش اللي جايه من موراها دابا هذه علاش كنديروها؟ هذه كنديروها غير باش كتعاوننا باش كنلقاو ديك لا مارش ليبر. بحال كنشدو هاد لاطاش هذه كنعاودوها تنديرو فان تنعاودو نكتبوها غير باش ملي نقولوا ديبي او بلوتو دو طاش سويفونت. مثلا لما كانت عندنا هذه تنقولوا شكون هي لا طاش سويفونت، تنحطوها هذه ديبي او بلوتو دو طاش سويفونت 6 هي هذه ناقص ديبي او بلوتو دو طاش اللي كنقلبوا عليها سي 6 ناقص لا دوغي. هنا لا دوغي ما كايناش بحال صفر ناقص صفر كايناش شي دوغي حتى بقات نفسها ما تزاد حتى شي حاجه ناقص صفر. 6 ناقص 6 ناقص صفر عطينا صفر. كنسوبوزيو حنا راه بحال كاينه هنا واحد لا دوغي مكتوبه هنا بحال كاينه هنا صفر. حيت راه نورمالمون عادي زعما راه باينه الا درنا 6 زائد 6 زائد صفر راه هي 6. انت واحد كيدير فراسو بان كاين هنايا صفر وصافي باش كتجيك القضيه منطقيه في دماغك. وكيف دابا حنا سالينا لا مارش توتال لا مارش ليبر. وقلت لكم بالنسبه لا مارش باش ملي كتسالي كتشوف خصك تلقاو بان لا مارش ليبر صغر من او تساوي لا مارش توتال. خاص لا مارش ليبر ستكون صغر من او تساوي لا مارش توتال. تساويها ماشي مشكل وتكون لا مارج ليبر تكون قدها قد لا مارج توتال ماشي مشكل وتكون لا مارج ليبر صغر من لا مارج توتال ماشي مشكل. ولكن باش تكون لا مارج ليبر كبر من لا مارج توتال راه كاين شي مشكل. هنا بحال طاش بي هنا لا مارج توتال صفر وهنايا صفر كتساويها تما عادي. لا طاش ا هنا جوج ولا طاش ا هنايا جوج. هنا صفر في او وهنا صفر في او هنايا وصفر صفر هنايا. عندنا في هذا ليكزامبل لا مارج توتال اي لا مارج ليبر بحال كيساويو بعضياتهم. وإلا كانت لا مارج توتال صغر من لا مارج ليبر راه كاين مشكل ما خصهاش تكون صغر منها ستكون قدها. لا مارج توتال تتساوي لا مارج ليبر او لا مارج ليبر خصها تكون صغر من لا مارج توتال. ما عمر لا مارج ليبر تكون كبر من لا مارج توتال. هنا نكونوا سالينا هاد ليكزامبل هذا. دابا نشوفوا بحال واحد التعاريف ومن بعد باش ندخلوا في لي زيكزارسيس نكون بحال سالا الكور وندخلوا في دي زيكزارسيس. دابا غادي نشوفوا شناهي لا طاش كريتيك و شومان كريتيك وغادي نديروها في واحد ليكزامبل ديال بيرت باش نوضحوا شي اخطاء بعض المرات تيكونوا في الفهم. شي حاجات شي حاجات بساطين. طاش كريتيك شنو هي لا طاش كريتيك؟ لا طاش كريتيك est celui dans laquelle la date de réalisation au plus tôt est la même que la date de réalisation au plus tard. هي فاش كتكون لا date de réalisation au plus tôt كتساوي لا date de réalisation au plus tard. هنا كيف ما كتشوفوا ما كاينين لا واش فان ولا ديبي واش فان او بلوتو ولا ديبي او بلوتو ولا. غادي نشوفوها في ديك بارت وغادي تكون واضحه شنو زعما شنو كيعني دات دو رياليزاسيون او بلوتو كتساوي لا دات دو رياليزاسيون او بلو تار. وعندنا شومان كريتيك
chemin critique formé par des tâches critiques et c'est lui qui déterminait le délai total de l'exécution et tout retard sur chemin aura pour conséquence un dépassement de ce délai. هنا نهمرو ديك بيرت ومن بعد نشرح لكم كل طاش اكثر. مثلا عندنا بيرت كيف ما شفنا ديك المره حتى هو سهل في التعمار ديالو، ولي طاش فين تيكونوا هنايا؟ لي طاش كيكونوا هنا تيتكتبوا. هادي راه ماشي طاش 10 ماشي طاش 10 نو تنسميوها يا اما نو ولا ايفينمون. هادي راه ماشي طاش، ها هي لا طاش، لا طاش ا لا طاش بي تتكون فوق السهم، لا طاش بيرت كتكون في السهم. اما اللي تيكون هنا هذيك راه ماشي طاش، ها هي لا طاش، هذه راه ماشي طاش. الاغلبيه تيقول لك لا هذه طاش وهذه لا، ها هي لا طاش. 0 زائد 1 دابا غادي نحسبوا لي دات دو رياليزاسيون او بلوتو. دابا نحسبوا لي بلوتو. 0 زائد 1 1 1 زائد 2 3. هنا الا بغينا هنا جايين لها 2 تنعمرو هذا. 1 زائد 1 غتعطينا 2. 2 زائد 6 8 و3 زائد 1 4. دونك كناخدو الكبيره 8. هنا جايين لها 2 تنعمرو هذه. 2 زائد 4 6. 6 زائد 2 8 و8 زائد 1 9. غادي ناخدو الكبيره هي 9. 9 زائد 1 10. وهنا غادي نكتبو نفس لا دات دو رياليزاسيون او بلوتو هي لا دات دو رياليزاسيون او بلوتار. ودابا غادي نرجعو، غادي نقصو، غادي ناخدو الصغيره. 10 ناقص 1 9. 9 ناقص 2 9 اللي نقصنا منها 2 غتعطينا 7. 9 اللي نقصنا منها 1 هنا 8. هنا جايين 2. 8 اللي نقصنا منها 6 2 و7 اللي نقصنا منها 4 3. دونك غناخدو غير الصغيره هي 8 ناقص 6 غتعطينا 2. وهنا جايين لها 2 تنلقاو هذه. 8 ناقص 1 تعطينا 7. 7 اللي نقصنا منها 2 تكون هي 5 و2 ناقص 1 هي 1. حنا ناخدو الصغيره. 1 ناقص 1 هي 0. دابا غادي نشوفوا شنو هي لا طاش كريتيك. شكون هي لا طاش كريتيك هنايا؟ لا طاش كريتيك شنو قال لك؟ لا طاش كريتيك هي اللي تيكون لا دات دو رياليزاسيون او بلوتو تساوي لا دات دو رياليزاسيون او بلوتار، تيكونوا تساويو بعضياتهم. بحال مثلا الا مشينا لا طاش ا، لا طاش ا هي هادي، قال لك خاص يكون لا دات دو رياليزاسيون او بلوتو كيساوي لا دات دو رياليزاسيون او بلوتار. واش هادي طاش كريتيك؟ هادي طاش كريتيك. علاش هاد لا طاش كريتيك هادي علاش طاش كريتيك؟ حيتاش لا دات دو رياليزاسيون او بلوتو كيساوي لا دات دو رياليزاسيون او بلوتار. كاين اللي يقول لا دات دو رياليزاسيون او بلوتو كيساوي لا دات دو رياليزاسيون او بلوتار. دونك صافي لا، هادو لي ديبي ديالها. لا دات دو رياليزاسيون ديبي او بلوتو كيساوي ديبي او بلوتار، والفان او بلوتو ديالها كيساوي الفان او بلوتار. هذه كتسمى طاش كريتيك. طاش كريتيك هاهي طاش كريتيك. نشوفوا لا طاش بي. واش هاد لا طاش بي طاش كريتيك؟ الديبي ديالها ديبي او بلوتو كيساوي ديبي او بلوتار، ولكن الفان او بلوتو كيساوي الفان او بلوتار لا. دونك هادي ماشي طاش كريتيك. لا طاش سي واش طاش كريتيك ولا ماشي طاش كريتيك؟ الديبي ديالها او بلوتو تساوي ديبي او بلوتار، والفان او بلوتو كيساوي الفان او بلوتار ديال لا طاش سي. حتى شنو قلنا في بيرت تيكونوا لي دات دو ديبي او بلوتو. هنا هذه طاش هذه مثلا سي، هاد الديبي ديالها او بلوتو او بلوتار، وها الفان او بلوتو والبلوتار ديالها، وهاد الفان او بلوتو ديالها كيمثلوا ديبي او بلوتو ديال لا طاش الاخرين. بحال مثلا او هادو تيمثلوا ديبي او بلوتو ديبي او بلوتار ديال لاطاش او، وفي نفس الوقت الفان او بلوتو فان او بلوتار ديال لاطاش سي. الفان
طاش سي راها طاش كريتيك. نمشيو لا طاش دي، واش طاش كريتيك هي؟ لا. علاش؟ ديبي او بلوتو و ديبي او بلوتار ما كيساويوش بعضياتهم. ديبي ولكن الفان ديالها او بلوتو فان او بلوتار كيساويو بعضياتهم 8 ماشي طاش كريتيك. خصهم يكون الديبي ديالها والفان ديالها، الفان تيساويو بعضياتهم والديبي كيساويو بعضياتهم. هنا 8 ولكن لي ديبي لا، يعني دي ماشي طاش كريتيك. نمشيو الاو. الاو واش طاش كريتيك؟ طاش كريتيك. هاد الاو هادي واش طاش كريتيك؟ الديبي او بلوتو كيساوي الديبي او بلوتار والفان او بلوتو كيساوي الفان او بلوتار. دونك هادي او طاش كريتيك. اف واش طاش كريتيك؟ فين هي لا طاش اف؟ ها هي، هاد الديبي ديالها ها لي فان ديالها. الديبي او بلوتو كيساوي الديبي او بلوتار ولكن الفان او بلوتو ما كيساويش الفان او بلوتار. دونك هادي ماشي طاش كريتيك. جي، لا طاش جي واش طاش كريتيك؟ الديبي او بلوتو كيساوي الديبي او بلوتار و لي فان ديالها الفان او بلوتو كيساوي الفان او بلوتار. دونك جي راها طاش كريتيك. اش واش طاش كريتيك؟ اش هي هادي. فين هما لي ديبي ديالها؟ هما هادو. لي فان هما هادو. الديبي كيساويش الديبي او بلوتو ما كيساويش البلوتار واخا عندها لي فان كيساويو بعضياتهم. الا ما كانوش لي ديبي تا هما كيساويوهم ماشي طاش كريتيك. لا طاش اي واش طاش كريتيك ولا لا؟ الديبي او بلوتو كيساوي الديبي او بلوتار و الفان او بلوتو كيساوي الفان او بلوتار. دونك اي طاش كريتيك. هادي كتسمى طاش كريتيك. دونك هادو هما لي طاش كريتيك. خاص لي دات دو رياليزاسيون او بلوتو كيساويو لو بلوتار ولكن حيتاش عندنا هنا في بيغ كنشوفو الديبي ديالهم والفان ديالهم حيتاش كيكونوا مكتوبين الديبي ديالهم والديبي والفان ديالهم. الديبي والفان بلوتو بلوتار بلوتو بلوتار ولكن هادو فان وهادو ديبي. واضح؟ دابا chemin critique. Chemin critique formé par des tâches critiques. Formé par des tâches critiques. Chemin critique كيتكون من des tâches critiques. شكون هما هاد لي tâches critiques؟ لي tâches critiques دابا هذا chemin critique تيقولك فين هو لو chemin critique. لو chemin critique في التعريف تمايا formé par des tâches critiques. حنا نوقفوا غير هنايا. formé par des tâches critiques تيتكون من des tâches critiques. دابا حنا بغينا نلقاو هنا chemin critique. chemin critique هو هذا. غادي نمشيو بحال هكا، ها هو من هنا لهنا. هذا طاش، هادي شومان غادي بحال هكا وطالع لهنا وغادي هكايا وها هو. هذا هو الشومان كريتيك. يعني A C E G I A C E G I. هذا chemin critique. ولكن تيقولك داك chemin critique قلنا formé par des tâches critiques. غادي نكملو التعريف. et celui dans lequel et celui qui détermine le délai total de l'exécution. شنو تيقولك؟ بان هاد لا tâche critique هو اللي تيحدد لينا الديلي توتال ديال ليكزيكسيون. تيحدد لينا المده الكامله، الديلي الكامل ديال لو بروجي، يعني ديال داك ليكزيكسيون. هاد البروجي هذا الديلي ديالو هو باش هاد الشومان كريتيك هو اللي تيحدد لينا لو ديلي. دابا الا مشينا نشوفوا الشومان كريتيك فين سالا في لاطاش اي، ولا طاش اي فوقاش سالات في 10 10 جوغ. دونك هو تيحدد لينا الديلي توتال ديال ديك ليكزيكسيون. هذا هو المفهوم ديال هذه. et tout retard sur ce chemin aura pour conséquence un dépassement de ce délai. واي تاخر في هاد لي طاش ولا هاد الشومان كريتيك غادي يكون عنده تاثير على الديلي توتال. مثلا تاخرنا هنا ب2 جوغ ما غاديش يسالي البروجي في دي جوغ، غادي يسالي مثلا غادي يسالي في 12، غيسالي نهار 12 وحنايا لا خصو يسالينا في 10 هو تيسالي في 12. اي تاخر في هذا الشومان غادي يكون عنده
التاثير على لاطاش، على البروجي ديري كامل. تعطلتي هنا بجوج غادي تعطل لك هنا البروجي هنا بجوج، تعطلتي هنا بثلاثه غادي تزادوا لك ثلاثه ديال لي جور. وإلا تاخرتي في لي جور وكنتي ملتزم بواحد القانون، راه شنو تيكون واحد البيناليتي خصك تخلصها. دونك خصك يعني تحترم لو بلانين في الوقت. هنا تيكون سالا الفيديو ان شاء الله. في لي فيديو الماجيين نخدموا شي حاجه اخرى، يا اما كور باش نخدموا ميثود دي بوتونسيال طاش. هذاك هو اللي مازال لينا حتى هو، نشوفوا فيه غير واحد شي تقديم عليه ونخدموا لي زيكزارسيس ان شاء الله. ما تنساوش تابوناو وجيم لاباج و اي بون كوراج. يلا الله يعاونكم.